فيلمنا بيبدأ على كوكب تشيتون، وفي اتنين بيكونوا لسه مخلفين طفل، وزعيم الكوكب بيروح لهم وهم بيحاولوا يبعدوا ابنهم عن كوكب تشيتون عشان الرئيس عاوز ياخده عشان عنده قوة خارقة. وبيركبوه مكوك وبيوجهوا المكوك على كوكب الأرض وبيخليه يروح على أمريكا. وأول ما المكوك بينطلق بيجي الرئيس الدكتاتور وبيكون عاوز يعرف ابنهم ودوه فين، وبيكون أخوه رئيس دولة تشيتون، وبنته بتيجي واسمها أجاتا وبتقوله أنا هعرف أوصلك ليه. وهي عندها قوة خارقة على قراية الأفكار، وبتعرف إن عمها وداها على الأرض وبعته على أمريكا، وخدت مكوك وسافرت وراه. بس قبل ما يوصلوا للأرض المكوك بتاع الطفل دوت خبط في قمر صناعي، ولسوء حظه راح أسبانيا وهي راحت على أمريكا. وبعديها المكوك بتاعه بينزل على الأرض وفي عيلة بتلاقيه، والعيلة ديت ما بتخلفش وبياخدوه عشان يربوه كابنهم. بس هو عنده قوة خارقة، أول ما سلم على والده الجديد كسر صباعه وعنده شنب ما بيتشالش، وكل ما والده بيشيله الشنب بتاعه بيطلع تاني، وسموه خوان. وخان كل ما بيكبر بيكتشف قدراته أكتر، عنده قوة خارقة في دراعه، بيقدر يطلع ليزر من عينه، بيجري بسرعة جدا. بس والده قال له ما ينفعش تظهر قوتك قدام حد، ولازم تفضل محافظ على قوتك عشان الناس تحبك. وفي يوم عيد ميلاده بيتمنى ان هو يكون طبيعي على الأقل قدام الناس بس. وبعد 20 سنة خوان بيكبر وما بيستخدمش قوته غير لما يكون متأخر على الشغل بس، بيلبس بسرعة وبيجري بسرعة يلحق شغله. والمدير بتاعه يعتبر صديقه من أيام الجامعة، وصاحبه بيقول له ان في واحده جديده هتعين معانا في الشغل وزميلتنا من ايام الجامعه. وهو بيروح يجيب حاجه عشان ياكلها بيقدر يشوفها من ورا الحيطه واسمها لويز. ولما بتدخل وبتقابله وبتقول له النهارده اول يوم ليا في الشغل وكويس ان انا شفتك هنا. والمدير بتاعه بيعمل لها حفله عشان عاوز يتعرف عليها، بس هي بتسيبهم وتقول لهم هخش الحمام. وبتروح تكلم واحده صاحبتها وبتقول لها ان انا قابلت اخوان اللي كان معانا في الجامعه وكويس ان انا شفته عشان مش مرتاح للمدير بتاعي الجديد. والمدير بتاعه بيحاول يمشيه وبيقول له روح جيب لنا تلج. وبعدين بتطلع من الحمام وبتقول لهم انا لازم امشي، واخوان بيجري بسرعه وراها وبيشوفها في محطه المترو وبيقول لها لو ينفع اعزمك على الغدا، وتقول له لو هتقدر تكون قدامي في ثانيه هنروح ناكل مع بعض. وبتركب المترو وبتبص عليه من الناحيه التانيه، بس هو فعلا بيكون ركب معاها المترو وبيروحوا ياكلوا في مطعم وفي اولاد صغيرين بيتريقوا عليها، وهي بتقوم تتخانق معاهم واخوان بيحب يتدخل بس بيوقعوه على الارض وبيفضلوا يتريقوا عليه، وهو بيفضل ماسك نفسه بالعافيه. وهو مروح في المترو بيكون في قطر طلع من المسار بتاعه وبيروح يحاول يوقف القطر، وبيجي يقف قدام القطر وبيستجمع كل قوته احيه، والقطر بيشيله وبيمشي. وهو بينزل قدام القطر وبيروح المحطة اللي بعدها وبيجيب خرطوم المطافي وبيعمل بيه صدادة للقطر، بس المرة دي بيقدر يوقف القطر وبيجري بسرعة عشان محدش يشوفه، بس الكاميرات بتكون مراقباه وبيشوفوا اللي هو عمله. وفي شركة اسمها تشيت ودي أكبر شركة للتكنولوجيا في العالم، ورئيسة الشركة أغاتا بنت عم خوان، والمساعدين بتوعها بيقولوا لها ان احنا دمرنا فرامل القطر في اسبانيا، والقطر في حد عنده قوه خارقه قدر يوقفه. وهي بتعرف ان ابن عمها في اسبانيا، واغاتا بتروح على اسبانيا عشان تجيب ابن عمها وترجع على كوكب تشيتون وتسلمه لوالدها، لانه يعتبر اقوى سلاح على كوكب تشيتون، وبكده والدها ممكن يفضل في الحكم للابد. واغاتا بتتواصل مع والدها وتقول له انا لقيت ابن عمي. بيقول لها بعد 20 سنه بتقولي لي ان انت لسه لاقياه؟ وفضل يقول لها ان انت فاشله وما تنفعيش في حاجه. واخوان بيكون رايح يقابل لويز، واغاتا بتقدر تتواصل معاه عن طريق افكاره وبتدخل جوه عقله وبتقول له يروح لها على الشركه بتاعتها. وبعدها بيوصل للشركه بتاعتها وبترحب بيه وبتقول له ان انت ابن عمي وان احنا الاتنين مش من كوكب الارض. وبيقول لها انت بتكلميني اكني كائن فضائي. بتقول له عشان انت كائن فضائي، فما اهتمش بكلامها ومشي وسابها. والحارس بتاعها حب يمنعه انه يمشي واخوان ضربه، بس طلع انسان آلي، وهي طلبت الجنود بتوعها وجم عشان يقبضوا عليه، بس هو فضل يضرب فيهم كلهم. وبعدها قدر يهرب وساب الجاكيت بتاعه وكان فيه كارت بتاع لويز، وهي استخدمت مكنسه من الشركه بتاعتها عشان تجيب الحمض النووي بتاع لويز وتقدر تعمل انسان آلي على شكل لويز. وصاحب خوان شاف الجهاز دوت وفضل يضرب فيه، وشاف على الكمبيوتر ان المكنسه خدت الحمض النووي بتاع لويز، وحاول يتواصل معاها بس ما ردتش عليه. وراح لها عند بيتها بس شافها مع خوان وكان بيحسبهم خارجين مع بعض، وفهم ان صاحبه خان وخد البنت اللي بيحبها منه. واغاتا جت ومعاها انسان آلي على شكل لويز وخدت صاحب خوان عشان تعرف منه معلومات عنه. وخوان راح لعيلته عشان يعرف منهم الحقيقه وبيقول لهم انا عاوزكم تقولوا لي على كل حاجه بصراحه، انا ابقى مين؟ وبياخدوه بيوروه المركبه الفضائيه بتاعته وبيقولوا له انت جيت في المركبه ديت، وبيلاقي في زرار على جنبه وبيدوس عليه وبتكون رساله من والده، وقال له اكيد ما دام اكتشفت اللغز دوت يبقى عندك 3 سنين ل 4 سنين لانه لغز سهل جدا وانت مش غبي يا ابني. وبيقول له ان عمك سيطر على كوكب تشيتون وسجنني انا ووالدتك وعاوز يعمل امبراطوريه ويحكم كوكب الارض كمان. وبعدها بيختفي، ووالدته بتلاقي في المركبه قطعه قماش وبتقول له انا هعملها لك بدله، وبيلبس البدله اللي والدته عملتها له وبيبتدي يتعلم الطيران.
وبيحاول يرفع ايده لفوق وبيطلع فوق مكان عالي جدا وبينط من فوق، بس للاسف المحاولة بتفشل وبيجرب تاني وبيرفع ايده لفوق، بس المرة دي بيقدر يطير وما بيكونش عارف يتحكم في نفسه لحد لما بيوصل البرتغال، وبيطلع لعم الحاج دوت ويقول له الله يبارك لك عاوز ارجع اسبانيا، فبيوصف له الاتجاه بتاعها وبيطير وبيرجع على اسبانيا تاني. وبعدها بيرجع بيته ولوز الآلية بتوصل وبياخدها وبيطلعوا على فوق يتكلموا مع بعض، واللي بيكون بيتكلم بلسانها صاحبه، وبتقول له المفروض لو انت وجابي صحاب كنت تعرفوا ان انت بتحبني، وبيقول لها فعلا المفروض كنت اعرف صاحبي، وانا فعلا بحبه كصاحبي بجد، حتى لو هو رئيسي في الشغل برضه بحبه لان ما كانش عندي اصدقاء من زمان غيره. وجابي اتأثر فعلا بالكلام بتاعه، وبعدها اجاتا اتحكمت في الانسان الآلي وفضلت تضرب فيه وحدفته على الدور اللي تحت، وخوان عرف ان هي مش انسانه طبيعيه، وبعدها بيقرر انه يقلع اللبس بتاعه ويكون سوبر لوبيز. الله يبارك لك ياما بس ساعديني والنبي مش عارف اقلع. الله يبارك، ايوه شدي لي بقى، شدي من الناحيه دي، شد انت بقى بابا من الناحيه دي، ايوه الله يبارك لك، ايوه البنطلون بقى، ايوه شد انت رجله بابا، شد بقى من الناحيه دي بقى، لم اليمين يمين، ايوه شد بقى الله يبارك لك والله. تعالوا لي بقى انتوا على جنب، على جنب كده، ايوه اتفرجوا بقى على ابنكم شوفوا هيعمل ايه. وبياخد ضربه في وشه بتلففه العالم، وبعدها بيفضلوا يتعاركوا مع بعض ويفضلوا يضربوا في بعض، وبعدها بيزقها بعيد، وامه استخدمت سلاح الامهات كلها وقالت لها جرى ايه يا بت في ايه مالك بابني، تعالى يا بت اضربيني ما انت امك ما عرفتش تربيكي، هي قالت لها كده حرفيا، وبتكون لسه هتضربها خوان بيجي من ظهرها وبيطير راسها، واجاتا بتفقد الاتصال بيها وبتبص لصاحبه وبتعرف ان هو اتفق معاه على حاجه، وبتقرا افكاره وبتعرف ان هو حذر خوان وعرفه ان لويس في خطر، وخوان بسرعه بيروح عشان يقابلها وبيقول لها ان انت حياتك في خطر، وهي ما بتكونش مصدقاه وبتقول له لو انت مش عاوز ترتبط بيا عرفني لكن ما تعملش معايا كده، ووراها اللبس بتاعه وهي برضه ما اقتنعتش، وقال لها انا هطير قدامك دلوقتي عشان اثبت لك، وجه يطير جم ناس متشردين لابسين زيه وبيلبسوا لبس ابطال خارقين عشان ياخدوا فلوس من الناس وبيتكلموا معاه، بس لوز بتتخطف من جنبه، واجاتا بتكلمه وتقول له ان صاحبك ولوز عندي في الشركه لو عاوز تاخدهم تعالالي، وبيطلع على الشركة، ولما بيوصل بيكون لوز وصاحبه متكتفين، واجاتا حاطة أجهزة صوت قوية جدا وبتقدر تشغل صوت قوي جدا عشان يتحكم فيه، وبيأثر على أي حد جاي من كوكب تشيتون، وبتكون مستنية والدها عشان تعرفه إن هي أخيرا قدرت تقبض على ابن عمها، ولما والدها بيوصل تاخده عشان تروح توريه خوان، وليزا بتفضل تقول لخوان كلام يحمسه لحد لما بيقدر يطلع ليزر من عينه وبيعمل فتحة في المبنى وبياخدهم وبيقدروا يهربوا، والد أجاتا بيفضل يتريق عليها وبيقول لها ان انت مالكيش لازمه، واللي انا كنت لازم اجي بنفسي من زمان عشان اقدر اوصل له، وان انت عمرك ما هتكوني رئيس الكوكب تشيتون، فبتقول له شكرا يا حاج وبتشيل له خرطوم الاكسجين بتاعه، وبتكون هي القائده الجديده. واخوان بياخد لويز وصاحبه وبيروحوا على بيت والده ووالدته، وبيعرف لويز ان هو عاوز يكون انسان طبيعي وعمره ما هيلبس البدله دي تاني ولازم يحرقها عشان يتخلص منها، وهما بيتكلموا في مركبه فضائيه بتيجي من وراه، واجاتا بتنزل له من المركبه الفضائيه وبتقول له ان انا هدمر كوكب الارض وهدمر عيلتك اولهم، وبعدها شغلت انسان آلي عملاق وكان عاوز يقتله، اخوان لف بسرعه وقال لامه والنبي بس ناولي لي البدله، وقلع هدومه بسرعه عشان يلبس البدله، والدته بتقول له انت قلت هتغير البوكسر دوت من يومين مش قلت هتستحمى، وهو بص لها وما عرفش يرد يقول ايه، ولبس البدله بسرعه وابتدى يواجه اجاتا، بس هي بتشغل الانسان الآلي اللي معاها وبتسحب والده وبتدخله الآلة، وبعدها بيحاول يدمر الانسان الآلي بس هي بتمسكه وبتلفه وبتحدفه بعيد، وبيقع في مباراة كورة بين برشلونة وفالنسيا، وبيروح ياخد الشبكة بتاعة الحارس وبيرجع عشان يرميها على إجاتا ويكتفها، بس ما شاء الله عليه ذكي بيحدفها على والدته، وإجاتا بتقدر تمسكها هي كمان، وبعدها لويس بتروح عشان تهاجمها وبتكون هتقتل لويس، بس خوان بيتدخل وبيقدر يقطع دراع الإنسان الآلي، وبعدها بيزق الإنسان الآلي وبيقع في حمام السباحة وبينفجر، وبيقدر ينقذ والده ووالدته. والدته بتقوله انه لسه على كوكب تشيتون والدك ووالدتك الحقيقيين ولازم ترجع لهم إجاتا وترجع لكوكبك، وفعلا بيرجع إجاتا بس ما بيرجعش معاها، وبيبعت لهم واحد برضه بشنب على اساس انه هو، وبيقرر يعيش مع لويز على كوكب الارض ويقدر يحافظ على سلامة كوكب الارض وعلى اسبانيا. وبيخلص فيلمنا على كده. لو عجبك الفيلم انزل اشترك في القناة ولايك عشان يدعمنا نستمر. سلام.